في ظل الأحداث الإقليمية والتوترات السياسية، يبدو أن بعض الأطراف في المغرب أظهرت استياء تجاه قرارات الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون. ومن أبرز الأسباب التي أثيرت في هذا السياق فرض الجزائر التأشير على المواطنين المغاربة، إغلاق المجال الجوي الجزائري أمام الطائرات المغربية، وطرد آلاف المغاربة من منطقة العرجة الحدودية بقرار إداري، قطع العلاقات الدبلوماسية بين الجزائر والمغرب، ومنع السفن التي تتعامل مع الموانئ المغربية من دخول الموانئ الجزائرية، استعادة الجزائر لتراثها الثقافي والمادي وغير المادي لدى منظمة اليونسكو، والذي ترى أنه قد قرصن من قبل المغرب منذ الاستقلال. الرئيس تبون اتخذ مواقفا صارمة في عدة ملفات دولية وإقليمية، من بينها معاقبة اللوبي الفرنسي وكشف مخططاته التي استهدفت استقرار الجزائر، تأكيد الالتزام بدعم القضية الفلسطينية ورفض مسار التطبيع الذي تبنته بعض الأنظمة العربية، تعزيز مكانة الجزائر في العمق الإفريقي والعربي والمتوسطي، الدفاع عن السيادة الوطنية ومنع التدخلات الأجنبية في دول الجوار كمالي والنيجر وبوركينا فاسو، التصدي لوجود الناتو في منطقة الساحل، تقليص النفوذ الإسرائيلي في المنطقة وكشف الدور السلبي الذي تمارسه المغرب كحديقة خلفية لفرنسا بحسب التصريحات الجزائرية. على الصعيد الاقتصادي، حققت الجزائر إنجازات ملموسة تحت قيادة الرئيس تبون، من بينها استقرار الاقتصاد، تحقيق نمو ملحوظ كواحد من أكبر اقتصادات إفريقيا، والمحافظة على صفر مديونية خارجية. هذه المواقف عززت من حضور الجزائر دوليا وأبرزت سيادتها في اتخاذ القرارات الإقليمية والدولية. في المقابل، تعاني الدبلوماسية المغربية من تراجع واضح إلى جانب الأوضاع الاجتماعية الصعبة التي تواجهها فئات واسعة من الشعب المغربي، خاصة مع تشديد الرقابة على الحدود وانخفاض فرص التهريب التي كانت توفر دخلا للبعض.